تجاوبني عليه. خير لي بين الفنان المرحوم معطوب الوناس وسامي الجزائري. c'est un choix très difficile parce que زوج نحبهم بزاف بزاف، ميتين في زوج، الله يرحمهم. الله يرحمهم. واحد يغني plus que politique et culture، معطوب ربي يرحمه ويعفو عليه. سامي الجزائري وليد العاصمه، وليد حومتو، وليد حومتي سوسطارة. donc هذا اللي منا نحبو معطوب الله يرحمه par rapport يحزن الواد عيسي. سامي الجزائري اي حدادنا ثياني، c'est très difficile، donc لازم نخير شكون اللي واحد. قريب لقلبك؟ خيرنا واحد. معطوب الله يرحمه ويعفو عليه. حصرا انا نقول لك عبد الحكيم، اعطيني اغنية a cappella اي حداد. نغنيها لك. غنيها لي. اسمي الله نوي ذاك يشفان بالفهمي دينان. غنيها لي ايا حداد. أيا حدثنا ثياني أخذ ميدتي من قوشين يما عزيزنا يهما أخذ بيد مثا عيونين. آيا حداد أخذ ميدتي من قوشين. برافو. برافو. ان شاء الله التمنياتنا شو تمني غنكيني داير ثاني شارو سوميو، ان شاء الله هذا خدمة un buste نمعطوب الوناس ذاك الجزائر. ان شاء الله السلام لا سنطرة. la mémoire معطوب الوناس، parce que معطوب الوناس c'était زريض ذوينا ذو repère نا ذوينا ذوينا، c'est un symbole، c'est un symbole، qu'on le veuille ou non. ثاني يموت ما دينا ثاني يذنا ذاك قيمة ذا مدة، parce que ما دينا معطوب صافي دينا JSK، دينا les marches اللي نخدم. شوف، معطوب الوناس يسدوك اللي مازيغ ماشي ذاك كان ثمورتنا sur le plan nord-africain يسدوك. donc ان شاء الله، ان شاء الله ما يبغى ربي اش خدمة un buste.